إنه يوم الفاضحة، وأيضا هو يوم العز للمؤمنين الصادقين. يقف الناس في ذلك اليوم ويبدأ أول الأمر الحساب بين الوحوش، كل وحش ظلم يأخذ حقه من الذي ظلمه، فبعد ذلك يتحولون كلهم إلى تراب. عندها يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا، يا ليتي كنت بهيمة ولم أكن إنسان، لأني سأخسر في ذلك المقام. الناس في هولهم، في خوفهم، في رعبهم، يأتي مناد ينادي استروا هذا، استروا هذا، فيكسى المؤمنون، وأول من يكسى إبراهيم الخليل صلى الله عليه وسلم. ثم ينادى أقوام الذين نشأوا في طاعة الله، الشباب اذهبوا إلى ظل الله يوم لا ظل إلا ظله، الذين تعلقت قلوبهم في المساجد اذهبوا إلى ظل الله، ويذهبون إلى ظل الله يوم لا ظل إلا ظله. فيمر عليهم فترة 50,000 سنة التي هي يوم المحشر كصلاة ظهر أو صلاة عصر.